السلام عليكم. ال client تاعنا من الاربعاء عيطنا، عنده machine à laver LG، عنده ال fuite تاع الماء كي تبدا تغسل. Vérifi ناها، فتحنا لداخل، لقينا هنا tuyau مكسر تاع les blonds اللي يدير retour ال tambour. رجعناه كيما كانت، soudé ناه ويتخدم ما شاء الله، ال fuite ما كاش. ال client تاعنا تهنى، ال client تاعنا ما شاء الله. اي خدمة اتصلوا بينا، رانا toujours disponibles. خدمة تاع domicile نخدمها لكم في الدار، والبركة على مولاها.